وي السلام عليكم. دونك غادي نحاول نعطيكم فقط لي زانديكاسيون باش تخدموا هاد لي زيكزارسيس اللي خدموهم سي بون راه مزيان، اللي باقي ما خدموش دونك غادي نعطيكم غير كيلكو زانديكاسيون باش تخدموا هاد لي زيكزارسيس كيما قلت. دونك بالنسبة للتمرين الأول، دونك ديجا هنا عندكم إي هو التكامل من صفر لجوج ديال 2x بلس 1 كل أس 3 دي إكس. أول حاجة دوكا تحسبو المشتقة ديال 2x زائد واحد، المشتقة ديال 2x زائد واحد هي جوج. دونك اشنو غادي ديرو؟ دونك غتكتبو هاد التكامل على هاد الشكل هذا، دونك نضربو في واحد على جوج تكامل من صفر لجوج، وهاديك جوج غتعوضوها بجوج إكس بريم، جوج إكس زائد واحد بريم. هاد فوا 2x بلس 1 أس 3 دي إكس. وهنا غنستعملو الخاصية دونك إي بريم إي أس إر، الأصلية ديالها واحد على إر زائد واحد إي أس إر زائد واحد، تما تحسبو هداك التكامل. بالنسبة للجي دونك هذا واضح، دونك الأصلية ديال إكس واحد على جوج إكس أس اثنان، إكس أس اثنان واحد على ثلاثة إكس أس اثنان إكس أس ثلاثة باردون. وهذا كا تا هو واضح، هادي واحد على ثلاثة إكس أس ثلاثة كأصلية ديالها، جوج على إكس هي الأصلية ديالها جوج إر إنتو إكس. بالنسبة هنا في هاد الحالة دونك المشتقة ديال إكس أس اثنان هي جوج إكس، دونك هاد جوج إكس غنعوضوها إكس أس اثنان بريم إكسبونسيال ديال إكس أس اثنان، والأصلية ديال أو بريم إكسبونسيال أو هي إكسبونسيال أو. بالنسبة لإم التكامل من زيرو لواحد ديال واحد على جبر جوج إكس زائد واحد، نحسبو المشتقة ديال جوج إكس زائد واحد هي جوج، أولا هناك طريقة أخرى، الأصلية ديال واحد على جبر أو دالة عددية، واحد على جبر أو دالة الأصلية ديالها هي شنو هي؟ هي جوج جبر أو. ونحسبو من بعد التكامل إكس أس اثنان جبر مربع إكس، هذا غتحاولو تكتبوه بهاد الشكل هذا، جبر إكس هي إكس أس واحد على جوج، دونك غنعطيكم إكس أس جوج زائد واحد على جوج، اللي هي خمسة على جوج. و إكس أس إر بصفة عامة الأصلية ديالها هي شنو؟ هي واحد على إر زائد واحد إكس أس إر زائد واحد. بالنسبة للمثال بي، تكامل زيرو واحد على ثلاثة إكس أس اثنان زائد واحد جذر مكعب ديال إكس أس ثلاثة زائد واحد، غتستعمل القوة الجذرية، وغتلاحظو أن هاد ثلاثة إكس أس اثنان زائد واحد راه هي
المشتقة ديال إكس أس 3 زائد إكس. وهذه كتستعملو قوة جذرية، إكس أس 3 زائد إكس أس شحال؟ أس 1/3. وهذه نفس الخاصية اللي غتستعملها في المثال الأول. الأصلية ديال يو بريم يو أس آر هي 1/r زائد 1 يو أس آر زائد 1. ثم بالنسبة للتمرين الثاني مكاملة بالأجزاء، غادي نحاولو نديرو واحد مجموعة من الملاحظات في هاد التمرين. دونك ديما فاش كيكون ليكسبونونسيال فين اللوغاريتم معادل لا حدودية، دونك الاختيار ديال يو بريم في هاد الوكا هذا غيكون هو الدالة الحدودية. إكس غتكون هي 1 و في دو إكس هي ال ان. نفس الشيء هنا، يو بريم هي إكس أس 10 في دو إكس هي ال ان دو إكس. بالنسبة للمثال 4 فاش كتكون الحدودية مع دالة مثلثية غالبا ما كناخدو الحدودية هي في، والأخرى السينوس هي يو بريم. نفس الحالة إذا عندنا ليكسبونونسيال مع الحدودية، هذه غادي ناخدها هي في وهذه هي يو بريم. هذا فاش غتلقاو واحد شوية ديال الخدمة، دونك هذا ميتحسبش. غادي ديرو المكاملة بالأجزاء، ولكن هاد التكامل هذا تعاودو تكتبوه بدلالة هذا المكاملة بالأجزاء جوج ديال المرات، ياك. تاخدو هادي هي يو بريم وهادي هي في، مكاملة بالأجزاء جوج المرات. المهم هذا فيه شوية ديال الخدمة، تفكرو فيه مزيان. بالنسبة للتمرين 3 هنا غادي تحتاجو هاد الخاصيات. كاين مجموعة من الطرق، ولكن باش نحسبو إي زائد جي و إي ناقص جي غتستعملو الخطانية ديال التكامل، يعني التكامل ديال من ار بي ديال اف زائد التكامل من ار بي ديال جي هو تكامل ار بي ديال اف زائد جي. تكامل دونك نفس الشيء بالنسبة ل اف ناقص التكامل ديال اف من ار بي ناقص التكامل من ار بي ديال جي هو تكامل ار بي ديال اف ناقص جي. ولكن هنا غادي تحتاجو هاد الخاصية صيغ التحويل ديال حساب مدتي كوس أ. ماشي كوس أ، ولكن بلوتو سينوس ديال أ ناقص بي اللي هي كوس أ، اللي هي عفوا سينوس أ كوس بي ناقص كوس أ سينوس بي، و سينوس ديال أ زائد بي. يعني مثلا بالنسبة لإي زائد جي باش نلقاو التكامل من صفر ل بي
ديال اش بعد الخط بعد الاستعمال ديال الخطانية ديال سينوس إكس سينوس جوج إكس كوس إكس دي إكس زائد تكامل صفر بي ديال كوس جوج إكس سينوس إكس. دونك كتلقى هو تكامل صفر بي ديال سينوس جوج إكس كوس إكس زائد كوس جوج إكس سينوس إكس تكون هي سينوس ديال جوج إكس زائد إكس. ومن بعد تحل سواء التكامل ثم نفس الشيء بالنسبة ل إي موان جي تكون تكامل من صفر إلى بي ديال اش دونك ديال سينوس جوج إكس كوس إكس ناقص كوس جوج إكس سينوس إكس اللي هي السينوس ديال جوج إكس ناقص إكس. جوج إكس ناقص إكس نتبسطو تا هنا دونك التبسيط تا هنا ومن بعد التبسيط ديالها هو التكاملات. بعد الحساب ديال إي زائد جي و إي ناقص جي نحصلو على مادة مجهولين إي و جي. السؤال الثاني ونستنتجو القيمة ديال كل من إي و جي. بالنسبة للتمرين الأخير ممكن باش نبينو أن اف دو إكس كتساوي واحد على إكس ناقص واحد على إكس زائد واحد. دونك نبداو من هاد الطرف هذا وتحدد المقام شنو خصكم ديروه. السؤال الثاني استنتج حساب التكامل. دونك هنا تعوضو دونك واحد على إكس عامل إكس زائد واحد راه هي واحد على إكس ناقص واحد على إكس زائد واحد. تعوضو هادي بهادي وواحد على إكس دابا أصلية ديالها هي إلين إكس وواحد على إكس زائد واحد هي إلين ديال القيمة المطلقة ديال إكس. من بعد حساب التكامل من بعد أحسب مساحات حيز محدد بسي دو إف محور الأفاصيل والمحورين المعادلتين إكس تساوي واحد و إكس تساوي جوج من المستقيمين بالمعادلتين إكس تساوي واحد و إكس تساوي جوج على التوالي. ندير دائما السلم ديال التمثيل كنحتاجوه في وحدة قياس المساحة إي بوان أ إي بوان أ فهاد الوقع هذا شحال كتساوي كاين المنظر ديال إي فوا منظر مشي هي شحال هي 9 سنتيمتر مربع ياك. هذا غير بالنسبة لإي بوان أ. دونك شنو هو التكامل نورمالمون عفوا شنو هي المساحة في هاد الحالة ديال هاد الحيز هي إس هي تكامل من صفر من واحد لجوج ديال اش ديال القيمة المطلقة ديال اف دو إكس دي إكس فوا أشنو فوا وحدات قياس المساحة ضرورية. هاهي هي 9 سنتيمتر مربع. أول حاجة كنديرها هي شنو هي الحاجة اللي خاصنا أول حاجة وهي دراسة إشارة الدالة إف على هاد المجال واحد جوج. واش كتغير إشارة
إذا كانت الإشارة ديالها موجبة راه كنحيدو القيمة المطلقة، كانت سالبة كنحيدوها. كتغيير الإشارة إذا باش نحسب التكامل خاص علاقة شرط، ولكن حنا في هذا المثال اللي عندنا شنو كنلاحظو؟ هنا اف دو إكس كتساوي واحد على إكس عامل إكس زائد واحد، خدامين في المجال واحد جوج. كنلاحظو أن اف دو إكس أكبر من صفر لكل إكس من واحد جوج. إذن القيمة المطلقة ديال اف دو إكس هي اف دو إكس. إذن هذا هو تكامل و U بوان A هي 9 سنتيمتر مربع. نتمنى تستافدوا من هاد لي زانديكاسيون، و اللي عنده شي مشكل نتواصلوا في الواتساب إن شاء الله. يسر الأمور.